قبل لا تنصب الموكب فلوسه منين؟ قبل لا تنصب الموكب فلوسه منين؟ إذا ما حاسب حسابك عدل عوفه، إذا من الربا جايبها ما مقبول طيح شادرك لا زينب تشوفه. قبل لا تنصب الموكب فلوسه منين؟ إذا ما حاسب حسابك عدل عوفه، إذا من الربا جايبها ما مقبول طيح شادرك لا زينب تشوفه. ذن مالاتكم يمشن على الزوار بس ما يمشن على القطعة وجفوفه. حسين يريد لبنادم يلم الماي، ذن مالاتكم يمشن على الزوار بس ما يمشن على القطعة وجفوفه. حسين يريد لبنادم يلم الماي، موش يدير ماي بجربه مزروفه. الحكي حسين يريد لبنادم يلم الماي، موش يدير ماي بجربه مزروفه. الحكي للكل، اللي يزعل فاتحي للباب. الحكي للكل، اللي يزعل فاتحي للباب. اللي يقبل يقبل، الما يقبل نعوفه. الرواديد اللي يشوفون الحسين فلوس باكر حالهم حال ابو المعزوفه. الرواديد اللي يشوفون الحسين فلوس باكر حالهم حال ابو المعزوفه. المرة اللي تخدم عبايتها على زينب كون مثل لفة المغزل هيج ملفوفه. الشاعر الملا السيد المشاي الخادم للحسين ورايح يطوفه، إذا ما عنده غيرة مسلم على حسين لا يتورط ولا يدخل الكوفة. أبو اليمة لحيته كلها دم وتراب، واخونا ملتهي يرتب لي بزلوفة. أبو اليمة لحيته كلها دم وتراب، واخونا ملتهي يرتب لي بزلوفة. خلصناها بس نتعوذ الشيطان، واحنا رقابنا مسلميها للسيوفة. العباية تجيبها تقضي الزيارة تروح تلقاها بطريق الرجعة مقطوفة. العباية تجيبها تقضي الزيارة تروح تلقاها بطريق الرجعة مقطوفة. العباية تجيبها تقضي الزيارة تروح تلقاها بطريق الفجعة مقطوفة. فتك ثوب الأخلاق اش ما يجي ليطول، لبسنا مفتق ونتعاجز نروفه. فتك ثوب الأخلاق اش ما يجي ليطول، لبسنا مفتق ونتعاجز نروفه. مثل الراعي المسرح الغنم بالليل ويريد الذيابة براحته تعوفه. مو قلة فهم بس الخطأ اللي ينعاد باكر شي طبيعي الوادم تشوفه. هذا وافلع مصلى على محمد وآل محمد.